سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. إنه هو السميع البصير. الله بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد الله ولم يكن له كفوا أحد.
شوف